يا جماعه عاملين ايه؟ احنا في موسم الزيتون. طبعا انا بخلي للعيله كلها، بما ان العيله كلها ايه زي ما انتم شايفين كده حالات خاصه وما بيعرفوش يخللوه، فانا ايه بخلل له كله بقى، امي واخواتي وخالاتي. فايه هعمله معاكم خطوه بخطوه. طبعا ممكن انتوا تكونوا ممكن تكونوا بتعملوه احسن مني بكتير، بس برضه ايه انا حابه ان انا اشارككم التجربه دي، لان انا بحب تخليل الزيتون وبحب الزيتون. فجايبه زيتون كتير بسم الله ما شاء الله اهو، هنغسله مع بعض ونقطعه ونعمل له خلطته ونعصر الليمون، وهند اهي بتبشر الجزر. وربنا يصبرني لاخر فيديو على الشخصيه الغريبه اللي قاعده جنبي، بروحه من ساعتها قلت له مش عايزاه، مصمم يقعد يلعب في الليمون كده. الليمونه دي مش عذراء. هرجع لكم تاني. دلوقتي احمد غسل الليمون بقاله 3 ساعات بيغسل فيه، هينقله بقى الطبق الثاني علشان ايه هنعصره. وانا قربت اخلص الجزر يا اخوات عمرو. وهي خلاص قربت تخلص الجزر اهو. ايوه يا حبيبي اشتغل زي الناس. طيب الليمون ده زمان بص القاه والله العظيم. ده هو وده ينعصر وينفض. هي والله العظيم. يعني بصوا نظافه ما بعدها نظافه. بصوا بقاله ساعه بيبروا اهو. احنا دلوقتي احمد غسل الليمون جدع، هيغسل بقى ايه الزيتون والشطه. بس هيبقى عشان بالله فمش هيعترض، هخليه يعمل اللي انا عايزاه. شاطر شطور يا احمد. النوم صباح ادعوا لانس يا جماعه، انس سخن ومولع مش عارفه سبب السخونيه ايه. تعبان يا ولاد والله. واديناه حقنه وايه. كده يا جماعه احنا لقينا الزيتون انت بتتكلم ليه؟ هو طيب. فيديو هيك مش فيديو هيك، انت قاعد دخيلني. طيب لا يا حبيبي مش هتاخد حقنه، محدش يقدر يديك حقنه خلاص. ان شاء الله ربنا يشفيك، قول يا رب اشفيني. احنا ما اتفقناش على كده. امال اتفقنا على ايه؟ في زيتون من جاي. ساعتها بتقول لك روح ولا لا؟ قوم كوب الميه، انت عايز تغسل الزيتون ما تروحداش. قوم فين؟ بس انا هقوم اروح انا. قوم روح. قوم كب الميه وحط ميه ثانيه عشان الزيتون. يلا انفض. قوم كب الميه وهات الميه عشان اغير زيتون. كلم مرات اخوك عيب، كلم مرات اخوك انا كبير مرات عيب. اخوك الكبير لو سمحت. اكبر طيب. منك عيب، احترمنا. ايوه. طيب قوم يلا. لا يا حبيبي مش انت بتقول لي خالد. هرجع لكم تاني. هنغسل الشطه بقى. وانا تعبت يا ام مالك. يلا يا بنت بشور. الشرب داخله كده في الشرب. شور يا بيو. احنا اصلا اخر ميه احنا نملوها المره دي عشان الميه اللي هتتوسع ده هنخلله بيها. هو بنخلله بيها؟ لا امال ايه؟ هتملى ميه ثانيه. احنا غيرنا الميه يا جماعه اهوت، دي للشطه ميه نضيفه لا اهي. والله كل شهر تغيروا ميه ثانيه. ميه ثانيه أيوة يا طبعا. حبيبي طبعا لازم اساسي يعني. ننضف الدنيا. انا مش عايز ابقى معاكم في مش الزيتون. انت اللي قلت كمل. هتقول شفت لما انت مغني؟ تقلبي يا علا الكيس لا. الشطه، اقول لك لا لقيت فيها بايظه اهي، لقينا فيها واحد مات. فمش هقدر اقلبها عشان ايه بتنقطها يا ولاد بتنقطها. هنقضها وكده. اشتغل. طيب اغسل حلو. حط على القرن الليمون بقى. عادي. حط على الليمون اللي غسله يا احمد. حط على الليمون عادي. طلع على الليمون. ماشي. عايزاه الشطه تحرق لك نار يا إيه؟ مان نار يا انوس. مش هديك في ايه. لا ايه ده؟ اوعى تدعك عينك او بقك. هند خلاص فاضل لها جزرايه واحده وتخلص الجزر اهو، واحنا غسلنا الليمون ونغسله الشطه، هنخليها تملى لنا دور ميه للزيتون. وبعدين هنغسل الزيتون بقى، عندنا كميه زيتون محترمه يعني. بسم الله ما شاء الله، كل اسم في كيس لوحده. يعني الزيتون بتاعي طبعا زيتون من الغالي طبعا احسن من بتاعهم يعني. فهو مع عين ايده. عينينا لوحده. هنعملوه الاخر برضه عشان يبقى اخر حاجه احسن حاجه. كنا اشتغلنا لعب فخلاص تعبنا بقى فنقوم بوازين قصدي نقوم نظبط. ايوه طيب طيب. واخر جزرايه والحمد لله واشهد ان لا اله الا الله. قربت سيدنا اخلص. محمد رسول الله. هاتي يلا الشغلة التانية. شغلتها يعني ده. هخلص بقى غسيل الشطه يا جماعه وارجع لكم احنا بنغسل الزيتون. ده زيتون الشوكولاته اهو، ده بيستوى بسرعه قبل التفاح. احنا عشان بنموت في الزيتون فجايبين ايه زيتون الشوكولاته ده بتاعنا اهو.
انا جايبه من دوت اهو. الغالي يا جماعه ده 30 جنيه بس. احنا جايبين ابو 10. احنا جايبين ابو 10 جنيه يا جماعه. مفيش ب10. لا. طيب بالله سيبيه يا بنتي اللي تشوف. خلاص مفيش ب 10 يا جماعه. هنشوف اغسله حلو واغير له الميه واغسله تاني شوطين واجي لكم. تغسلي تاني منين الميه؟ انا هجيب ميه، انا هجيب ميه. ايوه كده ماشي. لازم تغسلوا حاجه حلوه يا جماعه عشان الحاجه دي كان ممكن. عايمنا ميه في حكايه الزيتون ده يطلع عينه. بصوا الميه بقت غامقه ازاي. بصي. لازم نغسلوه لحد ميته ما تبقى رايقه وحلوه. لا يطلع عينيكم هنغسلوه بقى شوط واتنين عشان ما اطولش عليكم وارجع لكم لا تاني. يطلع عينيكم يا اللي بتغسلي يا اللي بتملوا ميه. والله العظيم يطلع عينيكم. الزيتون الاخضر بقى اهو قبل ما اقول تقول ده بقى التفاح شوكولاته. يا جماعة. التفاح. معلش انا نسيت. شفتوا التفاحه يا جماعه غير الشوكولاته خالص. هرجع اقول لكم انا بحب الزيتون فجايبه يعني. ده زيتوني الاسمر ده بتاعي وده برضو بتاعي لسه ما دخلتش في بتاع حد. هو كله بتاعها واحنا بناخده منها شحاده برطمانات صغننه كده. هنغسلوه يا جماعه زي ما انتم شايفين. اهم حاجه تنضفي الزيتون حلو ودور واتنين اغسلي حاجه حلو عشان انت اللي هتاكلي منها انت وعيالك. ولو عامله لجارتك عادي اغسلها مره واحده وشقلبه وقلبي طالما ما تكشفيش عيالك. لو عامله لحد زي ما انا هعمل في حاجه اخواتي كده اغسل لهم كلهم في نفس شويه الميه مفيش غير. هو كده. وده جازات اللي يخلي حد يعمل لحد حاجه. الزيتون زي الفل اهو. تفاحه ملوش مثيل. الزيتونه دي في ناس بيقولوا ما بتتقطعش بس انا بقطعها وبتفلح معايا. ايوه طبعا مش هتنفع بتبقى بتقرقش لاخر زيتون. بقطعها من جنب واحد زي ما هوريكم دلوقتي. انا سعد بقطعها من جنب واحد واعمل لها الخلطه وكل حاجه وهعمله معاكم زي ما انتوا هتشوفوا دلوقتي. احنا مع بعض واحده. نار انا عارف. والله العظيم يا جدع. ما ما انتوا على فاضيه والله. اغسل حلو. طيب. شفت انت كنت بتقولها للعلاء. الناس عايز يغسل شويه الشطه بتوعه كبهم يلا. ايه مش هيدخل شويه الشطه دول انس اللي منقيهم. بصي لا يرضى عدو ولا حبيب. والراجل حلف علينا عمرو الباشا اللي احنا شهرين منه حلف علينا لازم زي ما النص لمهم ياخد. صح. وانا زعقت له والله قلت له ما لميتش نص شكاره ليه؟ ما طلع واد خايف. بس يلا. طيب. بس اغسل حلو. هنطلع التفاحه مع الشوكولاته. يلا امرش يا احمد امر. هاتي حاجه للتفاحه. هاتي الحله الثانيه الصغيره الالومنيوم ما اطلع فيها عشان نغيروا الميه. يلا. وكل واحده تعمل زيتون لظهرها. ما احناش عارفين الاعصار جاي منين نصيبه. ايوه. تقوم الدنيا تقعصر عليكم تطلعي حته الزيتونه بلقمه العيش وقرن الشطه. انا بفكر الفلوس اللي معايا اروح اشتري بيها رز ودقيق عشان لما الاعصار يعصر علينا نلاقي حاجه ناكله. حصل. اقعد يا انوس. طيب هنطلعوا بقى الزيتون عشان نغسلوه شوط انت كده النوز ده على الزيتون خالص كده الجماعه. الطقع ديت برجع اغسلها انا تاني. تروح على النص تجيب اللي وقعت دي. مش مهم انا هغسل دلوقتي بقى. حد الليمون يا دوب بس غز اهي اللي هو حاجه بسيطه كده. معرفش ببقى مستمتعه قوي وانا بخزن الزيتون ده وباكله مر. لما افتح عليه هوريكم بيبقى ممرر لسه بس بصراحه الزيتون دوت مش ممرر قوي ولا بقى بنقع. في ناس بتقعد تشققه وتنقعه وما بنقعش. انا ما بعملش كده عشان يعيش. المراره اللي جوه الزيتونه دي هي اللي بتخلي الزيتونه جامده ما تمرش مني. يا سعادتك يا ام ملاك. ايوه يلا. يلا. طبعا الكميه دي مش كل اللي احنا عملناه. بسم الله ما شاء الله لسه ده كده انا لسه فاضل 10 كيلو من بتوع السنه عقبال امالكم عامله 30. بسم الله ما شاء الله. عقبال ما تعملي يا رب. هندي حماته الحلوه منهم. هدي حماته الحلوه منهم والباقي هخليه لي عشان انا بحب الزيتون. وبقى هعمل بقى لاخواتي كل واحد 5 وخالاتي الاثنين كل واحد 5. كل ده نعملوه معاكم دلوقتي. كله بقى يتشجع ويقوم بقى يعمل الزيتون بتاعه لو عنده زيتون. وهاتي بقى الزيتون واعمليه. هاتي على قدك بقى. هاتي 2 كيلو هاتي 3 كيلو. في ناس ما بتحبش الزيتون. يعني انا هند مرات اخويا احمد ما بتحبش الزيتون بس احمد بيحب الزيتون. فبعمل لاحمد ما شاء الله 5 كيلو بياكلهم هو لوحده. ما بيميز ما يعرفش ليه انا مش كده
هنعبوا شويه كده للحاجه احنا بقى بس اهو. بندوها غزه. الناس اللي بتخزن الزيتون من غير ما تغزه كده ساعات بيمر منه. بصوا يا اخواتي هنا بقى هنحطوا شويه كده للحاجه تساعدنا برضو وهي قاعده جنبنا كده بالمره. ايه امي ورا الكاميرا. أيوة. اصل ما شاء الله كمان زي ما انتم شايفينها كده، فلازم طبعا انا بقى زي ما انتم عارفين حماته الحلوه العسوله في الحاج، اما وكلمتها بقى بكلمها كل يوم فرحانه خالص، وبتقول قد ايه نفسيتها مرتاحه ومبسوطه. ما شاء الله عقبال كله مشتاق يعني. وحماية رخر مبسوط بيقول لي راحه نفسيه هجيب مفيش سكينة بعدها وهجيب. فرح. وفرحانين خالص خالص. عقبالكم يا رب كلكم تحجوا ربنا يكتبها لكم. وهي في العمره مش في الحج، ربنا يكتب لهم الحجه يا رب. امي بتقول لو ربنا كتب لي عمره رمضان، الدعوه اللي هدعيها اول ما اشوف الكعبه هقول يا رب اكتب لي الحج. ادعوا لي يا حبايبي يا رب، ادعوا لي، ربنا يكتبها لك يا رب يا حاج. ادعوا لي. يا رب. نعمله بقى البنون زي ما انتم شايفين كده. وطبعا عزه مرات اخويا محمد شغلت الموتور. هرجع لكم تاني اطلع ده اشملها خالص واجي. بصوا يا حبايبي احنا مسكنا الكرفس وبيتصفى. طبعا الليمون الزيتون يحب الكرفس ولكن ما تكتريش لانه هو بيمرره. حطيت ياما يمرره اهو. كرفس والشطه اتغسلت والليمون طبعا غاسلينه معاكم. ودلوقتي انا بقطع لهند وهند بقى بتعصر. وده الجزر اهو بقشر الجزر. وشققنا الليمون كله. هنخلص عصر الليمون ده اهو ونبدا اعمل لكم الخلطه واقول لكم انا بقى ايه بخلي الليمون ازاي. الزيتون يا ام مجد. الزيتون ازاي. هقطع بقى انا الهند اهو وهي بقى بتعصر. خلص بقى كميه الليمون دي كلها وكميه كبيره عشان الزيتون كتير. وما زلنا بنعصر الليمون. خلاص تعبنا يا جدعان. طب سيبيها ما صافي سيبيه. قعدي بقى وحطوها قدامك. قعدنا نجيبه عصارة عزة عدلنا يكون عنده. احمد بيقطع اهو وغلا بتعصر وانا بعصر وهند بتعصر. انا لما وهي لما. تعالوا عصروا معانا يا جدعان اه والله ساعدونا اصل احنا انقذونا. عشان كميه كبيره. لكن لو انت بتعملي على قدك بس على قد بيتك مش هتحتاجي كل ده. بس عشان احنا بنعمل يا اولاد بسم الله ما شاء الله اكتر من 60 كيلو. بسم الله ما شاء الله. يلا نكمل عصر وارجع لكم تاني. انا قلت احسن تنسوني ولا حاجه اما اجي لكم. دلوقتي انا عصرت الليمون اهو بس عايز يصفى من البذر اللي فيه. هنا بقى القشر اهو حطيت عليه كيس ملح ودستاني. هو يستحسن يا جماعه انكم ايه تخللوا الليمون بملح خشن. الزيتون يا ام مجد. الزيتون يا جدعان انتوا تفهموا بقى ان هو لما اقول ليمون تفهموا انه زيتون. ان شاء الله اقول الشبت حتى. يعني انتوا عارفين ان احنا بنخزنه ليمون فتبقوا فاهمين ان هو ايه من زيتون. فاهميني؟ هزود بقى كل شويه وهبقى اوريكم عصاره خبرتي. ايه اللي دلوقتي الحل الوحيد ان انا اقوم ادوس فيه برجلي زي غسيل البطاطين عشان اقدر عليه. كل بقى ما تدعكيه في الملح ينزل بقى تاني. طبعا الكيلو ب 15 جنيه فمش هسيب فيه ولا نقطه ميه. وكده كده برضو مش هرميه هرجع احطه تاني. يا ام مجد احنا عصرنا بص ما شاء الله مش مخلين فيه والله. يعني ما شاء الله. بتقول لكم هي مش مخليها فيها. حرام ولا حلال؟ ما كده هينحط يا علو. برضه ما ينفعش. ماشي يا ام مجد. لازم نوجعه في قلبنا كده. ما وجعناش في قلبنا ما نحسوش بالشيطان. يلا اما اخلص بقى المدعكه دي واجيب. معاك بقى ايه تصفيه البذر. ممكن ما تصفوهوش بس انا بحب اصفيه يبقى شكله احسن. بصوا بذر كميه كبيره. خلاص يا حبيبي. خلاص يا اخ اخوات. ها؟ خلاص. طيب كده من الحجم الكبير. انا لو حلفت للناس ان انت اللي عصر مش هيصدقوا. يقولوا دلوقتي يقول لك عك ولك. ليه عك ليه يا جماعه؟ الشطاره النظافه. طب اوعى كفايه. لا لا صفيتها هترجعه تاني. لا تمام كده هتبقى اغسل لك البذر واجيبه. ايوه اغسلوا وقت عشان هنخللوه. مش انت امك بتحطه اصلا في برطمان كده بتقعد تنقع عشان سنانها وجعاها. ايوه. بس كده انا صفيت الليمون اهو. الليمون هبدا بقى اوضب ايه الخلطه. كل ده من المناخير. الخلطه الخلطه عباره عن ايه بقى؟ يبقى جزر مبشور اهو. اركن ده بقى دلوقتي. هرجع ارجعه هنا تاني عشان اعمل خلطه هنا.
جدعان استحملونا شويه. اهو احط فين؟ احط الجزر. جزر ب 30 جنيه تخيلوا. 30 جنيه جزر. انا بقى بخلي الزيتون بايه؟ بخلله ببشر جزر. حلو. وبشطه المفروض انها تبقى متقطعه، بس انا مش هقطعها لان احنا مش هواة حراق. بنحبوه بس مش لدرجه ان احنا ناكل الليمون الزيتون يبقى مولع. فبحط الشجره ايه؟ الشطه بحلي، فمش هخلطها. استنى خلوها ابقى احط انا ايه من كل رقه ورقه قرنين كده. قرنين. اه بخوف. هات لي يد يا محمد يا لالا. نعم. العصفر يا العصفر ده اصطاده ولا اجيبه من على الشجر؟ ايه العصفر ده؟ يلا. ايه العصفر ده والله؟ العصفر هتلاقيه في الشنطه. هلاقي يعني حاجه اسمها عصفر؟ بس يا ملك. يا عم انت بتقول لك عصفر. هو بحطه في النص بزق. مفيش غير بخور هنا يا علا. هو البخور ده بخور. حاجه. لا ما تحطيش الزيتون بتاع بس بخور. سيبيني شويه والنبي يا ام مريم. هو ايه ده؟ انت هتاخد من ده هنا؟ اشتري. علا هو انا ماليش منه؟ ده عصفر على حبه البركه. يا حبيبي شيل ايدك. استغفر الله العظيم يا رب. لا ده بخور. يا ابني وزي ما انتم شايفين كده لازم تدلكوا يا جدعان احنا محتوانا كوميدي مالناش في الجد خالص. يلا يا ابني اوعى خلاص اتقلب. شكرا. لما يعوز تاني هيجيلك يا ابني. والله العظيم العصفر لازم يلف. على فكره كنا عايزين حبه العزيزه مع حبه العزيزه. البركه دي. لا دي البركه. عايزين حبه عزيزه بقى. بس قوم بقى. قوم انت صورني يا محمد. انا مسكت تصور عشان ما تقرفنيش. الله العظيم. ريحه الجزر بقت ايه؟ جميله جميله جميله. يلا بقى نبدا نكبس. نحط الزيتون. حطوا بقى اولاد. ده اولاد. اجيب لك انا عاوزه تمام. افضي ده هنا ولا؟ فاخر والله من الاخر. يا ابني يا ابني باشا. لا. هاي نقيس التاني عشان نعرض حاجه الباشا برضه الراجل. طب ها. عمي باشا. بصوا يا جماعه نبدا نحط بقى طبقه جزر. انت تسكت. حاضر. انا بس هحط طبعا الجزر ب 30 جنيه فهشممه كده. اهي. من بره يا علا. يا ابن بس شم اهو خلاص. حط طبق الجزر مع ليمون. مع قرنين. قرنين. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 عشان ما بيحبوش حراق. قرنين شطه. هات يلا. ده؟ حاضر. بصوا يا جماعه. تنقوا بقى اللي هو ايه يا جماعه؟ الشوكولاته شوكولاته. في ناس بتمسك الزيتون تقلبه في الخلطه وبعدين تكبه. بس ده غلط. لا انا لا مش غلط. كل واحد ليه طريقه. كل شيف له طريقه. مش غلط. انا بفضله كده اهو. انت السمره قوي اركنها. حاضر. طب قربتها يا عم. لا اركنها اديها فين؟ اركنها. طب ما تقولي لي نقي لي الاخضر مثلا. خد حط السمره هنا. اوكي. طيب. السودا كلها يا علا. لا تعبت منك. قوم وانا اعمله لوحدي. يا جماعه عامه يعني كل سنه وانتم طيبين. بس انا اكره يوم بكرهه في حياتي هو اليوم ده بصراحه. ليه بقى؟ اللي ما بعملوش طول حياتي بصوا يا يا رب جماعه تخليني كده انا اعمل. حطيت ورق زيتون. هحط عود كرفس. ما تكتروش في الكرفس عشان ايه؟ ليه بقى يا علا؟ بيمرر. اللي هنعود ده يمرر. يمرر. ارجع تاني احط رقه ايه بس. ده تحفه. لا الربطه دي كانت بكام؟ ب 20 جنيه. يا ريتني وريتها لكم قبل ما افتحها. ما نحط قرنين الحمد لله انك ما وريتهم. خليك مدربكني كده اهو. مش عارفه اشتغل منه. انا بنقي اللي هو الشوكولاته. الكريمه بسيبه لك وباخد الشوكولاته. طب حط كده. طب قرب له والنبي محمد الحل. روح انت هندي اعملي طبق ليمونات. ايه شوف ليمونات. بس يا انس ما تهزش بابا. حطه كده. كل بقى يا جماعه اللي قدامنا كده بقى تفاح اهو. لا في لسه. قولوا. في لسه طري يا ابني. طيب.
امك المكالمه كلها جايه في اللي بيسمعها بعدين. حط ورقه جزر على عصفر على حبه البركه، وبعدين قرنين شطه اهو، وبعد كده زيتون. بقول لك انا ماليش شوكولاته. اخلصه بقى واجيب. وقت انا كبست البرطمان اهو، كبسته على فكره وتكيت عليه، وبين كل رقه ورقه جزر وشطه وعود صغير كرافس، مش كتير يا جماعه، وكبسته خالص اهو. شايفين؟ هحط بقى مج ليمون اهو كده، ده كتير ليمون ده اهو، مش كتير، هحط كمان شويه، بس احنا بنعزه الليمون. الليمون بيحفظ ايه؟ بيحفظ الزيتون. بنتي ما ترمي الكراسة بتاعتها على الأرض. ترمي الكراسه بتاعتك على الارض ليه يا بنت؟ جيبي ملح. هقوم أحطها في شنطتي. جيبي يا بنت الملح. هو ده الملح أهو يا ماما. هقربهولك. بعد كده يا جماعه جبت ايه؟ أنس هاتها طيب. هات. انا بصور ها؟ والله انا هحط كيس ملح اهو وهدوبه. هاتي عندي معلقه كبيره وهدوبه وادوق، ولا معلقه ايه؟ كنا بنعصره بقى الليمون. ما ينفعش الزيتون، دي أكبر واحدة. ما ينفعش الزيتون يا جماعه يكون ملح شويه، لان الزيتون لو ملح شويه هيموت، وما ينفعش يكون حادق قوي. فانت دوبي الملح لما يبقى مظبوط، دوقيه عادي يعني. اما يبقى ملح مظبوط كوبيه، هو كده كده مش هياخد ميه يعني. الله، مش هزود بقى. انا حطيت الليمون معاكم دلوقتي، هزود الميه. هتعمل شويه ميه، نصه كمان. ماشي. شوفوا الجمال دلوقتي، استنوا عليا بس. بحط بقى شويه قشر الليمون ونزودهم من فوق معاكم. عشان ايه؟ عشان يكتم الهواء، ما يدخلش هواء للايه؟ للزيتون. وبرضه اعرفكم تركايه برضه دلوقتي، يمكن انتوا عارفينها اصلا. هنا ملح. شويه بس. هتركز على التغليف. هو مش هياخدهم كلهم اصلا. اهو كده خلاص اهو. بعدين حطيت شويه ايه؟ قشر بتاع ده ليمون. في حاجه بقى اللي انا شاريه منه الزيتون، هو اللي قال لي عليها، قال لي تعملي ايه؟ اللي لقيتها بقى اهو. قال لي تيجي جايبه فلفل اسمر حصى وتحطي ايه؟ حبايتين على الوش، يديله ريحه ويحفظه ويخليه جميل معاكي. قال لك حبايتين مش نص كيلو. هاتي الزيت. بعد كده بقى هديله ايه؟ هديله طبقه زيت، بس عايزه ازود شويه ميه كمان. بس كده ملح. بس هديله بقى ايه؟ زيت عشان يحفظه. فنانه، انا فنانه. فين السكين؟ والله الاعداد كتر خير، والله حاول المطبخ خير. الزيت ده عمره بقى ما يعدي الهواء لليمون للزيتون. كده خلاص خلصنا. طبعا ده لي غطا. فين الغطا يا حاج؟ حطيت الفلفل الاسمر يا حاج، صوتك يطلع عادي. فين الغطا؟ هاتي بس انا مش مهم، مؤقتا يعني. طب انت هنا في يبقى احنا كده ايه؟ خلصنا يا حبايبي يا حلوين. اهو صوروا بقى. ده اول برطمان وغيره. اما احط الغطا حاجه عامله ايه؟ حاجه برضو لا حلو يعني، بحيث ان الليمون يتقلب مع الميه حلو. يلا اللي بعده، هاتوا اللي بعده يلا. هات يا احمد اللي تحت دي. كوب عليه ميه على الكيس.
اكب عليه ميه ليه؟ عشان تنزلي الليمون اللي فيه خساره. مش باين عليكي؟ خساره. نزلتي جوزك كده. هي في اعتقادها ان احنا كده خلاص، احنا كده ايه وفرنا. عايز كمان شويه ميه؟ خدي بقى حطي عليه كمان شويه ميه وبعملي بيه الزيتون. يلا هاتوا هاتي بس ده. شوكولاته دي ده فوق كده شيل. اهو. هعمله بنفس الطريقه يا جماعه. حطوا رقه جزر وقرنين شطه. هاتي عندي الزيتون والليمون. هعمله بصي هرص معاكم تاني اهو طبقتين 2 عشان ما اطولش عليكم برضو اهو. وارجع احط رقه جزر. بس يلا انت وهو. يا ابو حنين وقرنين شطه واجي حاطه ايه زيتون وهكذا لحد ايه ما اخلص. وطبعا ما تنسوش يا جدعان الكرفس، ولو نسيتوه عادي حطوه في الاخر مش مشكله، بس ما تزودوش عشان بيمر. هخلصه انا بقى للاخر برضو وابقى اوريكم. بصوا يا جماعه احنا لسه ما خلصناش. عملت دول ولسه باقي جنبي بسم الله ما شاء الله 10 كيلو زيتون. هعمل منهم 5 لحماتي بالطريقه اللي هي الحراقه. حماتي بتحب الزيتون حراق شويه، فانا ايه ده ما يعتبرش حراق لان انا حاطه فيه الشطه. بصوا ما فلقتهاش حتى، يعني ما قطمتهاش لان ما بيحبوش حراق. وعلى كده هتبقى حراقه الحروقيه المعقوله اللي انت تقدري ابنك ياكل منها. عامله لينا احنا بالطريقه دي. انما حماته الحلوه بتحبه حراق شويه، فهجيب لها بقى شطه حمراء وهفرمها لها وممكن اعمله معاكم لو انتوا حابين، ولو ما قدرتش يبقى مش مشكله بقى. فاضل بتاع حماته هعمله لها و5 كيلو ليا اعمله برده بالطريقه الحراقه عشان ممكن اكون عايزه اكل زيتونه حراقه ولا حاجه. ويمكن فيكم اشطر من علا بمراحل المراحل. انا يعني مش شاطره قوي، ولكن انا بحب يعني عمايلي كده مش بعلمكم والله، لا انا بشارك معاكم حاجه انا بعملها. يمكن انتوا بتعملوه بطريقه احلى مني، يمكن انتوا فيكم حد اشطر مني، وده اكيد فيكم ستات بيوت باهره يعني. بس انا كنت بعمله كنوع من انواع المشاركه. انا حابه ان انا اشارككم يعني وانا بخلي الزيتون وكده. فلو عجبكم الفيديو طبعا لازم تشتركوا في القناه. خلاص دخلنا على 200,000، فاضل حاجه بسيطه. يعني اي حد مش مشترك اضغط لي اشتراك هتلاقيني وصلت 200,000. عقبال ما توصلوني بقى المليون واجيب الدرع الذهب بقى واسيحه. طب اقعد يا انو. حاضر اشقلبهولك. لازم الام تأدي واجبها حتى وهي بتختم الفيديو. المهم يا جماعه ايه اعملوا لي اشتراكات وقولوا لي رايكم. مين بيعمل الزيتون على البارد زيي، ومين مثلا تركايه الفلفل الاسمر ديت مثلا ما كانش يعرف عنها. انا كنتش اعرف عنها، واللي بايع لي الزيتون هو اللي قايلها لي صراحه. وبرده الزيت اللي على الوش عشان يحفظ لكم الزيتون. اعملوا بقى لايكات كتير وقولوا كومنتات تفرحني، وقولوا لو عايزين حاجه معينه انا اعملها لكم. انا عندي استعداد. باي باي.